حاليا باش وصلت لهذا ال message غادي نصيفطو للعالم والناس يشوفوه باش يفهموا شنو هو الواقع دابا اللي كاين. الواقع اللي كاين هو ان العالم ولا فيه ملك تيحكمو بالقانون ديال القران. كيف ذلك؟ هو انني قريت واحد 17 سنة درت فيها physique chimique sciences mathématiques، من بعد انتقلت للدراسات ديال ال finance الاقتصادات، من انتقلت للدراسات دوزت 17 سنة من بعد الباك، معنيتها من ال bac niveau bac بقيت كندرس 17 سنة. جات 2008 كنت في واحد المجلس، عطيت واحد الفكرة قمعوني دوك الناس، نضت مشيت لواحد ال cabine téléphonique دوك اللي ديال الانجليز اللي كاينين في الزنقة، ضربت واحد الكود. هذاك الكود شنو قالوا لي هما انهم استهزئوا بيا بانني ما تتمكنش من ديك المعادلات ودوك les codes ديال العالم كاملين. انا من حرجوني بداك الحر مشيت ضربت داك الكود. داك الكود شنو عطى؟ هذاك الكود فيه كاع ديك الاموال اللي مسروقه في العالم، كاع ديك الاموال اللي مبيضه، كاع ديك الاموال اللي مسروقه من الضرائب العالم، من صندوق العالم، من ال disque ديال ال FMI، صندوق النقد الدولي، ال fonds monétaire، les trésoreries، المهم le système statistique ديال العالم ديال الازمة من 1929 اللي بدات في الميريكان حتى وصلت ل 2000 اللي هتحبس في الاورو، من تطبع الاورو اللي ما كانش عنده ال série ديال الاورو. انا حامل ال série ديال الاورو، غادي نعطيكم الرقم وغنقولوا لكم شفهيا وغادي تكتبوه وتلقاو انني حامل هذا l'agrément ديال الاورو، انني صاحب الاورو، العملة الاورو في العالم حاليا، وهذا الشيء بمستندات حقيقية. غنجي نفسر لكم كيفاش بديت. جا هذا ال gérant ديالي دابا حاليا في 2016، كان معايا اللي تيصورني حاليا في هذا الفيديو، كان معايا في 2008، جا عندي قال لي راه العالم كامل نهار. قلت له je sais راه انا اللي درت هذا المشكل، ماشي هو مشكل، هو الصالح والغير صالح، صالح للشعوب العالم وغير صالح للاثرياء اللي نهبوا العالم. كيفاش درت لهم؟ هذا السيد هذا قال لي الا كنتي كتعرف الحال يلاه نمشيو للانترنت. انا قلت له ما كنعرفش الانترنت، ما كنعرفش l'ordinateur. هادشي في 2008. دخل هو لجوجل وهادي قال لي شنو نديرو ولا كان عندك الحل؟ قلت له كتب الجريدة Le Monde قول لهم انا عندي الحل ديال الازمة المالية، j'ai la solution ديال la crise mondiale. دخل عند الجريدة Le Monde قالت ليه كاين دابا concours في Le Figaro، سير تقيد فيه. دفعنا le CV ديالنا، معنيتها le CV ديالي، سميتي كنيتي الى اخره، لهاد الجريدة Le Figaro بان عندنا الحل ديال الازمة المالية، la solution ديال la crise mondiale. من عطيناهم هاد le CV قالوا لنا، جاوبوني قالوا لي félicitations. قال لي لا قالوا لك félicitations. قلت لك كتب لهم قول لهم pourquoi cette félicitation. Il m'a dit que je suis le seul arabe dans 6 millions ديال les candidats. Le seul arabe dans 6 millions de candidats. على قول الله اكبر كبيرا علوا عظيما والحمد لله كثيرا ولا عدوان الا على الظالمين. هذا الميثاق هذا اللي سينيتو انا هذا ال contrat معاهم، من دخلت عطاونا الامتحان. الامتحان شنو فيه السؤال؟ السؤال فيه شنو كيعني الرقم 0.0005 0.005. 6 المليون ما جاوباتش، جاوبت بوحدي même pas 5 minutes. كيفاش la réponse؟ هذاك 0.0005 مستوى ديال العالم الثالث، معناتها ال niveau الاقتصادات ديالو هو هذاك 0.0005. ومن جات الازمة المالية دوك اللي كانوا سارقين ديك الديون العقارية والرهون ديال الائتمان وداك الشيء كامل اللي كان ال blanchissement d'argent والضرائب اللي ما كتخلصش والمشاكل اللي كانت طاريه في العالم، دخلوا في هذاك ال système ديال 0.005، اي العالم كامل ولا في مستوى ديال العالم الثالث، معناتها دول العالم الاول G 20 G 8 G 7، الدول المصنعة العظمى، الدول اصحاب الطاقات والعمولات اللي كتفوض بحال امريكا النقد القيادي ديال الدولار اللي مع 150 دولة داخله معاها. بحال ناخذوا اللي كيعطيو النظريات الصحيحة في ال finance بحال برنشتاين كيعطي كيفاش الفائدة وكيفاش الاسعار السوق والاسهم. بالنسبة للاسواق، الاسواق Newmarks، Dow Jones، Nikkei، NYMEX، ال Euronext، ال Morocco IDX، السعودي IDX، المهم الاسواق ديال الكتل، الاسواق ديال العمولات، الاسواق ديال الذهب، الاسواق ديال البترول، انا عندي فيها 33%، 30 partie عندي في العالم كامل. عندي صكوك ديالي، les portfolios، les bandes. الا ما تصرفوش هادشي في العالم من هنا لقدام العالم غادي ينهار، لان هاد المستندات دخلت في سميتي، انا صاحب العملة ديال الاورو، انا اللي عندي ال série. هاد ال série سميتها le 971 le 351 le 106 le 944 parenthèse le 0015 le 402 le 988 5 plus le 05 le 21 05 3000 le 21. 05 3000. Ça c'est mon agrément d'euro، سميتها Euro-Scheck، l'Hypothekenbank، Landesbank، Landesbank، Hypothekenbank، Salzburg Bank، Raiffeisenbank International، Bank for International Settlements، les banques ديال المانيا، البايرن، ال Deutsche Bank، ال Commerzbank، ال Postbank. ندوزو la Suisse، Credit Suisse، ال Bank for International Settlements اللي كاين في 77 دوله، la Société Générale. هاد les banques كاملين عندي فيهم 23 partie، معنيتها عندي فيهم le pourcentage ديال 33%. انا واحد العميل، انا ما كنتمي حتى شي دوله، انا مواطن مغربي، جنسية مغربي، عندي اصل، عندي موطن. انا جدي هو سيدنا عمر بن الخطاب، انا ولد عمر بن الخطاب رضي الله عنه، معنيتها با سميتو محمد بن العربي بن صالح بن الحفيان بن الشرقاوي بن المعطاوي بن نوفيل بن عمر بن الخطاب من 45 جد، انا ولد شجره. اذا عندي ذكاء خارق، عندي نبوغ. انا لقيت مشاكل دابا من تنخدم الوزارات، كنمشي عندهم تيعطيوني cachet، انا كنعطيهم بنود ديال 500 مليار ين ولا livre sterling ولا دولار ولا اورو، تنقول لهم عطيوها للشعب وكلوه 50 درهم في النهار، ما تعطيوهاش. لا الخزينة العامة تيجريو عليا، بنك المغربي داك ال sécurité كيجريو عليا، السفارات كيجريو عليا، ما تيخليونيش ندخل. ما عمري ما شفت انسان قرا وصلت عنده 9999 دكتوراه. تدخلوا لجوجل تكتبوا 9999 دكتوراه ب s à la fin، غادي تعطيكم انا ال premier site، deuxième site، troisième site. Qui sortira le monde plus fort de la crise mondiale، تكتبوها في جوجل، qui sortira le monde plus fort de la crise mondiale، l'argent qui sortira le monde plus fort.